السلام عليكم أعزائي التلاميذ. إن شاء الله في هذه الفقرة نحاولوا نشوفوا بيان سيغ غنديرو تتمة ديال التمرين الأول من الامتحان الجهوي. إذا عندنا هنا واحد المتراجحة من الدرجة الثانية إنيكواسيون دو دوغري 2. بعد ما درنا كيفاش نديرو الحل ديال الإيكواسيون، إذا هذه الفقرة إن شاء الله نحاولوا نديرو تذكير كيفاش نديرو الحل ديال المتراجحة من الدرجة الثانية، ومن بعد إن شاء الله نديرو دي زيكزومبل وندوزو نكملو المثال. إذا على بركة الله. إذا نديرو هنا ميثود طريقة، نبداوها من هنا خمسة. ميثود طريقة الحل. إذا هنا pour résoudre ax carré plus bx plus c يعني بوزيتيف ولا نيجاتيف. كانت عندنا بوزيتيف ولا نيجاتيف غنديرو نفس الطريقة. بوغ ريزودغ هادي أول حاجة أون كالكول دلتا، كنحسبو دلتا أون كالكول دلتا. المميز شحال قلنا المميز كيساوي بي أو كاري موان 4 أس. دونك il y a 3 cas qui se présentent. كاين ثلاثة الحالات ممكن تكون soit دلتا بوزيتيف soit دلتا نيجاتيف soit دلتا إيكالا زيرو. إذا أول حاجة on va faire غنديرو لو سين، نديرو لو سين يعني إشارة أكس أو كاري بلس بي إكس بلس إشارة ديالها، يعني نديرو طابلو دو سين. إذا هنا على حسب الإشارة ديال دلتا نديرو ثلاثة ديال لي طابلو، ثلاثة الجداول. إذا كان دلتا بوزيتيف عندنا جدول، دلتا نيجاتيف عندنا جدول، دلتا يساوي صفر عندنا جدول. إذا في حالات غنديرو الحالة الأولى سي دلتا انفيريور ا زيرو. إذا كان دلتا انفيريور ا زيرو غيكون عندنا هاد الطابلو هذا إكس. هنا غنديرو بي دو إكس، فهي بي دو إكس غنديروها هنا باش مبقاش كل مرة نعاود نكتبها. بي دو إكس شناهي؟ هي أ إكس كاري بلس بي إكس بلس سي. إذا عندنا هنا موان لانفيني بلس لانفيني. هنا عندنا سي دلتا نيجاتيف، كندير هنا لو سيني دو أ، سيني دو أ. كيساوي لي سيني دو أ. كنشوف هاد العدد هذا اللي على إكس أس 2 كان موجب كندير هنا زائد، كان سالب كندير هنا ناقص. دابا في حالات إذا كان سي دلتا إيكالا زيرو، بيان سور سي دلتا إيكالا زيرو ليكواسيون أكس أو كاري بلس بي إكس بلس إكس تساوي صفر عندها حل واحد اللي هو موان بي سور دو زا. دونك عندها حل واحد إكس أن اللي هو موان بي سور دو زا. إذا هنا كنديرو موان بي سور دو زا، كنديرو هنا سانول. هنا تنعدم بمعنى بي دو إكس كتساوي صفر لو سي عندما تكون إكس كتساوي ناقص بي على 2 أ. هنا كنديرو سيني دو أ، وهنا أيضا سيني دو أ، نفس الشيء. سيني دو أ سيني دو أ. كان أ موجب زائد زائد، كان أ سالب ناقص ناقص. فبقاتنا الحالة الثانية الثالثة سي دلتا بوزيتيف. سي دلتا بوزيتيف أ إكس المعادلة شحال عندها من حل؟ عندها جوج الحلول، عندها إكس 1 و إكس 2. نديرو هنا بين قوسين سوليسيون يعني حلي سوليسيون دو أ إكس أس 2 زائد بي إكس زائد سي إيكالا زيرو. هما الحلول ديال هاد المعادلة. إذا شحال ندير طابلو دو سيني هنايا؟ طابلو دو سين عندي هنا إكس بي إكس، هنا موان لانفيني بلس لانفيني، عندي هنا إكس 1 هنا إكس 2. هنا نفترض أن إكس واحد، هنا نفترض أن إكس واحد صغر من إكس 2. شنو الأهمية ديال هادي؟ مثلا إكس واحد خرج لي جوج و إكس 2 خرجت لي 3، خصني ندير هنا جوج 3 خرجت لي مثلا 4 5 اللي أساسي اللي خرج لي من الحلين صغار كنبدا به. علاش؟ مثلا لا خرجت لي
ناقص 3 وجوج، ما يمكنش ندير هنا جوج وهنا ناقص 3، العكس خصني نبدا ناقص ما لا نهايه وغادي من الاصغر للاكبر. اذا غندير هنا ناقص 3 وهنا ندير 2. هذه هي الاهميه ديالها. اذا من بعد اش عندنا بي دو اكس كتساوي صفر في اكس 1 وفي اكس 2. هنا كنديرو سيني دو ا سيني دو ا سيني دو ا وهنا سيني دو موان ا، سيني دو موان ا ولا سيني كونترير دو ا. اذا هنا مثلا خرجنا عدد موجب، كندير هنا زائد زائد وهنا كندير ناقص، خرج لي ا سالب كندير هنا ناقص ناقص هنا زائد. اذا باش تفهموا مزيان نقدروا ناخذوا هنا واحد ليكزومبل. اذا هادو هما الحالات، ناخذوا اكزومبل هنا باش تفهموا مزيان. اكزومبل résoudre et 1 سميوها et 1 نديرو مثلا x carré moins 5x plus 6 بوزيتيف، و e2 نقدرو نديرو مثلا هي x carré moins 2x plus 1 inférieur ou égal à 0 يعني négatif. إذا نديرو هنا ريبونس. بالنسبة لهما لي طابلو لي كاين نديرو ريبونس. نديرو هنا ريبونس الجواب. أول حاجة قلنا ولا اون فا ديتيرميني هنا نحدد الإشارات. برومييرمون ديتيرمينون اللي نحدد ديتيرمينون لو سين دو x carré moins 5x plus 6. نحددو إشارات x carré moins 5x plus 6. برومييرمون كيس كون فا فيغ، اش غنديرو قلنا باش نحددو الإشارة كنحتاجو دلتا. قلنا الدلتا قلنا أول حاجة أ شحال قلنا كتساوي أ هي 1، العدد اللي حدا إكس كاري هو 1. ب ناقص 5 سي تساوي لنا 6. دابا شحال كتساوي الدلتا؟ تساوي لنا ناقص 5 وكاري ناقص 4 في 1 في 6 كتساوي لنا هنا ناقص 5 هي 25 ناقص 4 و20 كتساوي 1. هنا لقينا الدلتا بويسكو لقينا الدلتا موجب قطعا، بويسكو الدلتا أكبر قطعا من صفر، ألوغ يكون عندنا لو طابلو دو سين ديال بون. بالنسبه لينا ملي كنلقاو الدلتا بوزيتيف خصنا لو طابلو دو سين، ولكن قبل ما ندير لو طابلو دو سين خصني نلقى الحلول ديال المعادله. الوغ اكس 1 شحال كتساوينا اكس 1؟ قلنا اكس 1 هي موان بي موان غاسين دلتا سيغ 2 ا. نديرو اكس 1 و اكس 2 شحال كتساوينا اكس 1 ناقص بي هي ناقص 5 ناقص 5 ناقص جذر مربع 1 على 2 في 1، وهذه كتساوي لي هي 5 موان 1 سيغ 2 اللي هي 4 على 2 تساوي 2. دونك اكس 1 تساوي لنا 2. دابا نديرو اكس 2، نعطيو اكس 2 هنا نديرو الطابلو. دونك اكس 2 اي و اكس 2 شحال كتساوينا اكس 2 بنفس الطريقه ناقص بي زائد جذر مربع دلتا سيغ 2 ا اللي هي كتساوي لنا ناقص بي مباشره ناقص ها هي ناقص بي هي 5 زائد 1 على 2 اللي هي 3. 5 زائد 1 6 على 2 هي 3.
3. إذا الحل الأول والحل الثاني نفس الشيء، غير هنا بلوس كاين موان. دونك غنعطيو له طابلو دو سيني، غيكون هو هذا. عندنا هنا إكس، هنا بون عندنا هنا نكتبو هادي نورمالمون إكس كاري موان 5 إكس بلوس 6. هنا اش غنديرو موان لانفيني بلوس لانفيني. بيان سور عندنا قلنا أول حاجة كنشوفو الحلول، عندنا إكس واحد و إكس جوج. إكس واحد كتساوي لنا 2 و إكس دو كتساوي لنا 3. شكون اللي كبر 2 ولا 3؟ بيان سور 3. الوغ غنديرو الصغير هنا 2 وهنا 3. هنا سانيول وهنا سانيول. تري بيان. إذا من بعد شنو قلنا؟ بالنسبة لنا في هاد الحالة كنديرو هنا كنحتاجو لو سيني دو أ. قلنا أليكستيريور خارج الجدرين، خارج جوج 3 كنديرو إشارة أ، وداخل الجدرين كنديرو عكس إشارة أ. هنا في هاد الحالة عندنا أ شحال كتساوي؟ أ كتساوي لنا 1، والعدد 1 عدد موجب قطعا. إذا عدد موجب هنا سيني دو أ سيني دو أ، ألوغ غندير بوزيتيف نيجاتيف. متفقين؟ إذا طبقت الخاصية بيتلون. دابا لا قدر الله نسيت، واش هنا عندي سيني دو أ سيني دو أ سيني كونتخيغ مع الدوخة مع لو تراك مع الكونترول مع ليكزامان، نسيت ما عرفتش واش ندير هنا سيني دو أ ولا هنا سيني دو أ. اللي أكيد أن هنا نفس الإشارة وهنا إشارة مختلفة. إذا سهل جدا، غنرجع لهادي اللي عندي إكس كاري موان 5 إكس بلوس 6، وغناخد شي عدد سواء في هذا المجال موان لانفيني 2 ولا في 2 3 ولا في 3 بلوس لانفيني، ناخد عدد فيما بغيت سواء هنا سواء هنا سواء هنا. من اللي سهل جدا هو انني نشوف مثلا صفر واش عندي هنا ولا هنا ولا هنا، الا كان عندنا صفر من بين الحلول. اذا لا كان صفر عندنا صفر مثلا راه صغر من 2، اذا صفر راه في هذا المجال. اذا غنعوض مثلا هنا اكس بصفر، لا عوضت اكس بصفر شحال غنلقى صفر أس 2 ناقص 5 في صفر زائد 6. إذا صفر ناقص صفر زائد 6 تساوي 6. كيف هي إشارة العدد 6؟ إشارة العدد 6 إشارة موجبة. إذا هنا عفوا إذا غير الألارم كان كيصوني. إذا بالنسبة لنا هنا 6 عدد موجب، إذا عندي هنا زائد ناقص. هذا هو الفكرة. نقدر ناخذ شي عدد آخر مثلا غير صفر، غير هو خصني نشوف هنا مجال واش خديتو هنا ولا هنا ولا هنا. بيان سور لا يقدر يعقل عليهم بلا هادي يقدر ياخذ العلاقة سيني كونتخيغ سيني، يعني عكس إشارة أ عكس إشارة أ. إذا هنا في هاد الحالة دابا عنده زوج جواب السؤال اللي عندنا هنايا. شنو بغينا في الحل؟ الحل ديال إكس كاري موان 5 إكس بلس 6 بوزيتيف. إذا غنرجع للطابلو ونشوف على أي مجال عندنا إكس كاري موان 5 إكس بلس 6 بوزيتيف. خلال الجدول عندنا هنا إكس كاري موان 5 إكس بلس 6، عندنا موجب على هذا المجال، كنطلع هنا من موان لانفيني حتى ل 2، والمجال 3 زائد ما لا نهاية. دونك دابخي من خلال جدول الإشارة، دابخي طابلو دو سيني لجدول الإشارات، طابلو دو سيني دو إكس كاري موان 5 إكس بلس 6، on a S يعني مجموعة حلول on S شحال كتساوي؟ ما قلنا هو المجال موان لانفيني، عندنا فين عندنا إكس أو كاري موان 5 إكس بلس اس إي 1 اس ديال متراجحة إي 1، هنا إكس كاري موان 5 إكس بلس 6 عندنا موجبة في هذا المجال وفي هذا المجال، إذا موان لانفيني حتى ل 2، موان لانفيني 2 إنيون يعني اتحاد، هذا الرمز ديال الاتحاد 3 زائد ما لا نهاية. بيان سور لاحظوا هنايا خديت حيت عندنا أكبر من أو تساوي درت مغلوق. دابا عطيتكم متراجحة ثانية مثلا إي بريم شنو هي إكس كاري موان 5 إكس بلس 6، عطاونا هكا أكبر قطعا من الصفر. دابا حنا الطابلو عرفناه حفظناه، ألوغ
نعطيو الحل ديال هادي. انا ناخذ مجموعه من الامثله نفهمو مزيان. هنا عندنا موجب قطعه. شنو الفرق ما بين هادي وهادي؟ هادي عندنا هو ايكال وهنا عندنا قطعه. دونك شنو غيكون اس ديالها؟ اس اي بريم 1 ندير نفس المجال موال لانفيني 2 union 3 بلس لانفيني. غير هنا في هاد الحاله عندنا قطعا، اذا هنا غتكون مجال مفتوح اس بلس لانفيني. هذا هو. دابا نعطيكم مثال اخر لا بغيت. اي 3 مثلا نديرو اي 3 شنو هي اكس كاري موان 5 اكس بلس 6. غير باش تفهموا مزيان عندنا انفيريور ستريكتومون زيرو. عندنا انفيريور ستريكتومون زيرو سالب. ممكن ترجعوا للطابلو غتلقاو ان اكس كاري موان 5 اكس بلس 6 كانت عندنا سالبه، يعني كاين عندنا اشاره ناقص ما بين 2 و 3. دونك اس اي 3 ماشي بالضروره دير اس اي 3 اس اي 2. انايا هما في غالبا كتكون عندكم وحده ولا غادير غير اس. انا عطيتكم بزاف الامثله هنا باش بغيت نسميهم. دونك اس عتجينا عندنا قطعا اذا المجال مفتوح 2 3. اذا كوم سا كان عندنا ويكال غيكون عندنا المجال مغلق 2 3. اذا ندوزو نشوفو المثال غابيدمون. المثال الثاني ليكزامبل نيميرو 2. إذا بنفس الطريقة قلنا l'exemple 2 I2 قلنا x carré moins 2x plus 1 يعني pi de x. في هاد الحالة pi de x. ألوغ شحال كتساوي لنا أ في هاد الحالة؟ أ كتساوي لنا هي 1 ب هي ناقص 2 و سي هي هو 1. واحد ب ناقص 2 و سي هي 1. الوغ نحسبو الدلتا بنفس الطريقة. الوغ الدلتا كتساوي لنا بي او كاري موان 4 ا سي كتساوي لنا بي او كاري هي ناقص 2 كاري ناقص 4 في ا يعني في 1 في سي اللي هي 1. دونك ناقص 2 و 2 هي 4 ناقص 4 كتساوي 0. إذا لقينا 0. ألوغ سويت معادلة ليكواسيون شحال عندها من حل؟ قلنا دلتا إيكال 0. إذا عندها حل واحد. ليكواسيون أدمي une solution unique يعني حل واحد. une solution unique اللي هو اكس كيساوي لنا موان بي سور 2 ا. وشحال كتساوي لنا بي؟ هي ناقص 2. دونك ناقص 2 على 2 في 1 اللي هي 2 على 2 اللي هي 1. 2 على 2 1. إذا دابا لو طابلو دو سين لو طابلو دو سين يعني جدول إشارة طابلو دو سين دو إكس كاري moins ولا دو بي دو إكس راه ديجا سميناها بي دو إكس إي هو سو لا فورم عندنا هنا إكس هنا عندنا بي دو إكس سميناها. هنا عندنا موال لانفيني بلوس لانفيني. عندنا حل واحد درنا هنا كنديرو ساين. هنا سهلة جدا هي وحالة ديال دلتا نيجاتيف كندير لو سيني دو أ. شحال كتساوي لنا أ في هاد الحالة؟ أ كتساوي هي 1. دونك أ بوزيتيف دونك غتكون لنا زائد كان أ سالب ناقص سون بروبليم. إذا دابا راجع الحل شنو طلبو منا هنا؟ طلبو عندنا إكس كاري موان 2 إكس بلس 1 نيجاتيف. هنا عندنا موجب هنا عندنا سالب. مي لاحظوا إذا هنا دونك اس غتكون هنا عندنا ما تنساوش هنا عندنا انفيريور ايكال. دونك اس في هاد الحالة اس ديال I2 اس I2 غيكون فيها عنصر واحد اللي هو 1. شنو طلبنا هنا؟ قلت لكم انفيريور و ايكال يعني اصغر قطعا من الصفر ولا كتساوي صفر. اصغر قطعا من الصفر ما عندناش حيت عندنا هنا غير الزائد وكتساوي صفر. فاش كتساوي صفر ملي كتكون اكس كتساوي 1. دونك اس كتساوي لنا هي 1. نقدروا ناخذوا
متراجحة ثانية. إلا كانت إي 3 وي إي 3 هي إس، إي 3 هي إكس كاري موان 2 إكس بلس 1 inférieur strictement 0. Donc S إي 3 هنا عندنا أصغر قطعا من الصفر، يعني بحال هذه غير هنا قطعا. شحال تكون عندنا؟ واش عندنا هنا شي إشارة ناقص؟ ما عندناش. دونك اس في هذه الحالة هي المجموعة الفارغة. دونك إلا عطيتكم إي 4 مثلا إكس كاري بوان 2 إكس بلس 1 عطيتكم بوزيتيف أكبر من أو تساوي صفر موجبة. إذا هنا لاحظوا أن عندنا إكس كاري موان 2 إكس بلس 1 موجبة في المجال كامل من موان لانفيني حتى بلس لانفيني. دونك اس في هذه الحالة اس إي 4 شحال تساوي لنا؟ تساوي لنا هي من موان لانفيني حتى بلس لانفيني، وهذه هي مجموعة اف كاملة. دابا نعطيكم آخر وحدة اللي هي إكس كا إي 5 مثلا. نديرو هنا إي 5 هي إكس كاري موان 2 إكس بلس 1 سيبيريور ستريكتومون 0. شحال تكون اس؟ يعني ماشي كتساوي صفر موجبة قطعا، كتساوي لنا اس هي موان لانفيني 0 واحد ما دخلش إنيون واحد زائد ما لا نهاية. بيان سور علاش خرجنا الواحد هنا؟ حيت عندنا في واحد إكس كاري موان 2 إكس بلس 1 كتساوي صفر، ولكن حنا بغينا أكبر قطعا من الصفر. إلى هنا نكون قد أنهينا الأمثلة. إذا خذوا واحد 2 دقائق إن شاء الله وغنحاولوا نديروا التصحيح ديال إكس كاري موان 7 إكس بلس 4. إذا دابا نحاولوا نديروا سوليسيون ديال 3 إكس كاري موان 7 إكس بلس 4. إذا نديروا ريبونس. كوم لابيتود نحسبوا الدلتا، مي نحسبوا الدلتا حيت درنا الفيديو الاخر درنا فيه ليكواسيون. مي نورمالمون يكون عندنا اكزرسيس كامل. ما حيت اول فقره اول مره ندير هذا الدرس هذا، اذا نحاول نفرق لي باراغراف من بعد غنحاول نجاوب على اكزرسيس من الاول حتى الاخر. كوم صا يبان لكم انه سهل. اون تروفي شحال لقينا الدلتا من اون فا كالكيلا سا، نعاودو ماشي مشكل. نحسبوا الدلتا اول حاجه. قلنا ا ايكال 3 B égale moins 7 et C égale à 4. Alors, شحال كتساوي لنا الدلتا؟ هي B au carré moins 4 AC اللي هي B au carré هي ناقص 7 أس 2 ناقص 4 في 3 في 4 وهي 49 ناقص 48 اللي هي 1. Donc, il y a deux solutions. Donc, x1, chaque somme est moins b moins racine delta sur 2a. Mais il y a moins b il y a ناقص 7 ناقص 7 حيت b كتساوي ناقص 7 ناقص جذر مربع 1 ولا 2 في a قلنا هي 3. دونك شحال كتساوي لنا هذه هي 7 ناقص 1 على 6 اللي هي 6 على 6 اللي هي 1. et x2 نفس ليكسبرسيون غير بلاص بلس بلاص موان كاينه بلس. نفس التعبير لاحظوا ما نغيرنيش انا ندير 7 مباشره بلس 1 سور 6 هي 8 على 6 تساوي 4 على 3. كيفاش درنا؟ قسمنا هنا على 2 وهنا على 2. الوغ دابا نطيرو طابلو دو سيني. الوغ لو طابلو دو سيني de 3x carré moins 7x plus 4 هو هذا. et comme suivant ولا et de la forme نكون جي صحيح على الشكل أول. آتي قلنا x هنا 3x carré moins 7x plus 4. هنا نديرو موان لانفيني بلس لانفيني. راه شنو هو الحلول اللي لقينا؟ 1 و4 على 3. إذا شكون اللي كبر 4 على 3 ولا 1؟
بيان سور هنا عندنا البسط كبر من المقام والعددين موجبين، إذا 4 على 3 كبر من 1. 4 على 3 1. هنا سانيول هنا شنو قلنا كنديرو؟ لو سيني دو ا لو سيني دي ا لو سيني كونترير. عندنا شحال كتساوي في هذه الحالة؟ دائما لاحظوا أن هذه الناظرة الأولى مهمة جدا. تساوي 3 كومون إلي 3 نقدر ندير هنا فوق الطابلو 3 إلي بوزيتيف يعني موجب، دونك عندنا هنا بلوس موان. دونك شحال كتساوي لنا اس؟ من هنا بوزيتيف، دونك اس شحال كتساوي؟ اس كتساوي لنا هي موان لانفيني 1 حتى لواحد إنيون 4 sur 3 بلوس لانفي. إذا هذا هو الجواب للتمرين. إذا عطيتكم نفس السؤال غير هنا نطلب منكم ريزوليسيون ديال 3x كاري بلوس 4 سيبيريور ا 7x. نقدروا يعطيكم بحال هذا الشكل هذا. إذا هنا كنلاحظ غير إلا بانت لي راه كتشبه لها نحاول نرجع كلشي لجهة وحدة. ألوغ هادي درت لها الطرف تولي 3x كاري موان 7x بلوس 4x اللي هي هادي بوزيتيف. نفس التعبير. دابا راه عطيتكم نفس التعبير ولكن عندنا هنا دونك كبغيت نريزودغ ليكواسيون 3x كاري موان 7x بلوس 4 انفيريور ستريكتومون زيرو. سميوها اي دو هادي انفيريور ا زيرو. اتونسيون ما نعاودش دير طابلو شي حسبت انا قلت الطابلو سيني هو عندي. الوغ هنا عندي انفيريور صغر من صفر يعني نيجاتيف، دونك اس من خلال الطابلو فين عندنا نيجاتيف؟ عندنا entre 1 dans l'intervalle 1 4 sur 3. دونك اس في هذه الحالة شحال تساوي لنا اس؟ هو المجال 1 4 على 3 غير هو واش مفتوح ولا مغلق؟ مفتوح يعني كروشي كتشوف برا، حيت عندنا هنا انيغاليتي ستريكت، عندنا قطع. ملي كتكون قطع يكون المجال مفتوح، ملي كتكون ويغال كيكون المجال مغلق. نفس السؤال عطيتكم 3x كاري موان 7x بلوس 4 سيبير انفيريور ايكال في هذه الحالة انفيريور واش غتكون اس غتكون هي 1 4 سيغ 3. إذا إلى هنا نكون قد أنهينا تصحيح التمرين مع فقرة أخرى إن شاء الله. Si vous avez des questions ولا عندكم شي أسئلة، des commentaires et bon courage.